تستقبل هضبة برشيمبا التي تشتهر بجمالها الطبيعي الفريد في ولاية أوردو المطلة على البحر الأسود شمالي تركيا ضيوفها مع بدء مرحلة العودة إلى الحياة الطبيعية عقب فيروس كورونا. وتحولت هضبة برشيمبا الواقعة في منطقة أيباستي على ارتفاع 1500 متر على سطح البحر إلى مركز سياحي لعشاق الطبيعة خلال السنوات الأخيرة لما تتمتع به من جمال طبيعي أخاذ. وتعتبر بين أبرز الأماكن التي يستطيع فيها الشخص الاستمتاع بالطبيعة والابتعاد عن صخب المدينة، حيث تتميز بهوائها العليل وطبيعتها الغنية بالثروة النباتية والمناظر الجميلة، فضلا عن سهولة الوصول إلى المكان. تتضمن فعاليات الهضبة العديد من الأنشطة مثل تسلق الجبال والتنزه وزيارة بحيرة الهضبة، إلى جانب وسائل الترفيه الأخرى كالتسوق. كما أن مهرجان المصارعة الحرة أحد أكبر الأنشطة التي تحدث في المرتفعات، وسباق برشيمبا التقليدي الذي يقام في الطريق المعبد المقابل لها. أيضا يمكنك الاستمتاع بنزهة عائلية مع أطفالك ضمن مساحات المرتفعات الشاسعة الخضراء التي ستأخذكم إلى عالم آخر مفعم بجمال وسحر الطبيعة. كما يمكنكم التجول في المنطقة المحيطة بالبحيرة على صهوة الحصان أو في عربة الخيل. أيضا يمكنكم خلال حضوركم عند هضبة برشيمبا القيام بجولة بحرية باستخدام قوارب التجديف في بحيرة المرتفعات، ولا تنسوا إحضار بعض الخبز لإطعام البط الذي يقطنها.